السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بحضراتكم معايا في قناتي مقتطفات حلو من كل مكان. معاكم النهاردة أعمل لكم طريقة عمل فطاير بالجبن أو بالحشوات المختلفة، تنفع فطار أو عشاء بطريقة سهلة جدا جدا وبسيطة. طبعا معايا الطريقة والخطوات عشان تطلع أسهل طريقة بإذن الله. مكونات عبارة عن حوالي كيلو دقيق، خميرة فورية حطيتها في اختبار مية على معلقتين سكر وزيت ولبن للعجن. تمام كده. عجنت العجينة بالشكل ده، طريقة سهلة جدا وبسيطة مش هتاخد وقت. عجنتها بالطريقة ديت وهسيبها بقى لحد ما تختمر معايا. غطيتها كده. طبعا الحشو بتاع الفطاير بتاعتي عبارة عن جبنة قريش، فلفل، طماطم، مخلل زيتون، ليمون، فلفل مخلل، تمام، ملح، معلقة ملح صغيرة عشان خاطر الجبنة دي تعدبة، وكمون على كزبرة ناشفة. تمام. قلبتهم كده على بعض بالشكل ده. هبدأ بقى ان انا ايه، اقطع العجينة. اختمرت معايا هقطعها كده. رشيت شوية دقيق هقطعها قطع صغيرة بالشكل ده على حجم الفطاير بتاعتي. تمام. هفرد بقى الفطاير كده بالشكل ده. هبدأ بقى ان انا احشي كده، وهبدأ بقى ان انا ايه، اقفلها بمنظر الجمال الحلو ده. اسيبها بقى لحد ما تختمر معايا. طبعا عملت الكمية كلها، اسيبها لحد ما تختمر وترتاح العجينة بتاعتي. حوالي نص ساعة بالشكل ده. وبعدين حطيتها في زيت غزير على البوتاجاز كده، وابدأ ان انا احمرها بالطريقة دي. طريقة سهلة جدا وبسيطة، تنفع فطار، تنفع عشاء، سندوتشات، في اللانش بوكس للمدارس للحضانة. طريقة سهلة جدا جدا، مش هتاخد وقت معاكي. والطعم خرافي وجميل جدا. عملت الكمية كلها. اول ما تحط الفطاير بترتفع معايا وتختمر في الزيت. عملت الكمية بتاعتي كلها بالشكل ده. العجينة مورقة وهشة وجميلة ازاي، والحشو بتاعي تحفة. واكيد طعم خرافي، طعم كان جميل جدا. ما تنسنيش بقى بدعوة حلوة ما تعملي الطريقة دي وتجربيها. ما تنسنيش باللايك والشير وسبسكرايب عشان يوصلك كل فيديوهات الجديدة اول باول، وتكوني اول واحد تشوفها باذن الله. عجبك الفيديو دوس لايك للفيديو، دعم منك للقناة. واترككم على خير فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.